السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو الذي ينتمي إلى سلسلة فيديوهات تعلم برنامج ماب انفو. إذا في الفيديوهات السابقة تعرفنا على طريقة استخدام كل من أداة بوليغون وبوليلين وسيمبول، وعرفنا كل وحدة خصائص ديالها. إذا غننتقلوا إلى مرحلة إنتاج الخرائط. بطبيعة الحال إنتاج الخرائط كيخضع لواحد القواعد وضوابط. باش تكونوا اكثر درايه بهذا الموضوع غادي تمشيو تعرفوا على اولا تشوفوا مثلا سيميولوجيا الخرائط اللي كتحدد لنا العناصر المكونه للخريطه وشروط شروط استخدامها وما الى ذلك. انا غادي ننتقل فقط الشق التطبيقي وغادي ندير لكم واحد الصوره يعني ديال الخريطه يلاه نجزت اليوم. بطبيعه الحال هذه المناسبة غادي نذكر بالأستاذ ديالنا وغادي نشكرو الأستاذ الغبيسي محمد اللي تأثرني شخصيا وتأثر باقي الزملاء. إذا هذه هي الخريطة المنجزة بطبيعة الحال بعد الشرح المستفيض من طرف الأستاذ الغبيسي محمد. إذا كما كتشوفوا هذه هي الخريطة المنتجة، وكتلاحظوا أنها كتكون من عدة مكونات وعناصر. كنلاحظوا هنا الرمز ديال اللي كيحدد لنا الاتجاه ديال الشمال، ثم العنوان، وأيضا تتكون من المفتاح ثم السلم. وأيضا من أنجز هذه الخريطة بطبيعة الحال كتكون بعض المعطيات مثل مصادر أو مصدر المعطيات وأيضا المؤسسة وما إلى ذلك. كما تشوفوا أن كاين خرائط اللي كتلقاو فيها المفتاح والسلم كيتواجدوا على اليسار ديال الخريطة، وأيضا من أنجزها المؤسسات والمعطيات وما إلى ذلك. يعني هنا بصفة يعني بعجالة دائما الخريطة المعطيات كنحطوها خاص تكون عندنا الخريطة أو الإطار كامل مملوء، ما يكونش عندنا واحد الفراغ معين. واضح؟ كما كتشوفوا هذا هو المثال. بطبيعة الحال قمنا بعرضه على الأستاذ المؤطر ووافق على جودته. إذا هنا غادي نواصلوا العملية ديال هذا الإنتاج وغادي ننتقلوا مباشرة إلى برنامج باك انفو. بطبيعة الحال غادي نخدموا على الملف اللي كنا خدامين عليه سابقا، يعني جهة تازة تونات الحسيني، وهذا هو الملف. وغادي نعاود نذكر به. غنمشي للبيرو، غادي ناخذ هذا الملف وغادي نسيليكسيوني كل هاد لي كوش او لايرز، ندير اوبن. واضح؟ تقريبا ندير الخريطه اللي خدمنا عليها. غنحيدو الخريطه الاصليه باش ميبقاش عندها حتى شي دور. دونك غادي نخدم على هاد الخريطه. دونك اللي ناقصني على الخريطه الاخرى، ناقصني العنوان، ناقصني الاتجاه الشمال، ثم المفتاح والسلم و يعني مصادر ومعطيات ومن انجز هذه الخريطه. غادي نحاولوا نصايبوا بحال الخريطه اللي درت. اذا غادي ننطلقوا مع اول حاجه. غادي نصايب واحد دائما نفس القاعده كتبقى ثابته. اي حاجه غتزيد على الخريطه دائما كوسميتيك لاير ولا غنديروا لها طابل جديده. دونك غناخذوا هاد الكوسميتيك لاير غندير لها غردها موديفيابل. دونك غادي ننتقل هنا، بغينا نديروا هذاك الاتجاه هنايا. عندنا جوج طرق، يا اما ناخذها بالسيمبول وغادي نجي هنايا غتلقاو مثلا ناخذوا عفوا نحيد ناخذوا هنا الراوز وغتلقاو اتجاهات واختاروا اللي يعجبكم. مثلا ناخذوا اولا ننتقل هنا للطريقه الثانيه وهي تشوز ران ماب بيزك بروجرام. غادي ندير لها اوكي وغادي ندير ان نورث راو. دونك غندير اوبن. دونك غتلقاوها واحد اللي كنت زدتكم هنايا. دونك بطبيعه الحال هذا غير مجرد جمالي، الا بغيتو نردو الاصل ديالو راه كان هكا، غير انا كنبغي نحافظ على هاد الورك سبيس. دونك غادي ندير فوالا نردو بلاصتو كيما قلنا. الا درنا تولز ران ماب بيزك بروجرام غتلقاو هاد ليكون تزادت. دونك غنكليكي عليها سميتها نورث راو. غادي ناخذ واحد الحجم معين. دونك هنايا غتبقى لكم لي بارامتر تختاروا بزاف. انا غادي ناخذ الشكل ديالي اللي اختاريت سابقا. ناخذ هذا الشكل هنا باش تغيروا الالوان تحكموا في هذا كامل تقريبا بالنسبه للحجم وما الى ذلك. دونك غندير هنا اوكي. ناخذ هذا. دونك هنا بغينا نتحكموا في لاطاي ديالها غادي نسيليكسيون هنا البوزيسيون ديالها عفوا. هنا باش نتحركوا منها راح تبان لكم هاد بحال الزائد هذا يمكن لكم تحكموا. فوالا نحطها في هذا الموضع. بالنسبه للالوان ممكن نغير هاد الالوان. دونك دو فوا هذا اللون الاحمر. دونك هنايا غادي نلقاو اسود
اوكي. دونك نخليوها هكا، تتبقى لكم الحرية ديال انكم تغيروها، نخليوها هكذا. غندوزو دابا للتايتل. هنا غناخدو التايتل. قبل ما نديرو التايتل نديرو مثلا السلم باش نديرو في كوش وحدة. دونك غناخد السلم ديالي بنفس الطريقة. غناخد تولز run map basic program، وندير هنا scale bar هذا. دونك هنايا open. لاحظوا معايا غتلقاو زد وهذا. نمشي واحد البوزيسيون اللي عجبكم ندير هنا. دونك هنايا كلمة نقسم على 30 ونقسم على 2 عفوا باش نحافظو على واحد القاعدة تعرفنا عليها في الحصة ديال تعلم هذا البرنامج. هنا الكيلومتر بطبيعة الحال وحدة. هنا الألوان عاوتاني بغيت تغيرو فيهم. دونك نفس الطريقة. لاحظوا معايا هذا هو تقريبا جات مزيانة كاع متناسقة. دونك هنايا غنسيليكسيونيها نبدلو البوزيسيون ديالها. كونترول هذا ندير الأسهم باش هكا نكون التحرك ديالي مضبوط جدا. أولا مثلا عند لاحظوا نجلسي بيه كيما بغيت. واضح. وناخد هاد السلم هكذا نخليه هكا. بغيت نغير مثلا الكيلومتر كيقعدو فوا نبدل مثلا ندير لها هكا كيلومتر. نجيبها هنايا مثلا عشان نشكل. واضح. هنا نصغر هادي نوعا ما شوية. تقريبا ندير سيف. نمشي للماب وندير سيف كوزميتيك اوبجيكتس. ندير سيف. نسميو هاد الكوش غنسميه عفوا. نتابعو هنايا المسار ديال الحفظ. خصني نمشي للملف الأصلي فين كاين المعطيات كاملة. دونك هنايا تزامنات. دونك أنا غنسميها لا ديريكسيون هاي مثلا السلم نخليوها هي نيت ليشان. دونك أنا عندي سيف. ننتقلو دابا لاير جديدة غادي نسميوها. وعندنا هنا لاير جديدة موديفيابل. بالنسبة للديريكسيون هو راه دارت. هنا لاير جديدة هي غادي ناخدو العنوان أولا نديرو الإطار. واضح. دونك غناخد هنا هاد شوف الاسم ديالها شنوهي راوندد ريكتانجل. ناخد هاد ريكتانجل وغادي نبدل لي بارامتر ديالو. ناخدو مثلا ليبيسير ديال الخط هو 3. ناخد مثلا أزرق أو اللي يعجبكم يعني بالنسبة ستايل. ناخدو هنايا عندو تا شي لون. ناخد فقط غير يعني خصنا إطار. دونك الداخل ديالو خصو يكون ترونسبارون. دونك أوكي. غادي نحاول نزوم هنا باش يكون عندي داكشي مضبوط. خلي هكا. فوالا دابا ندير الزوم. تقريبا درنا الإطار مزيان. دونك شنو ناقصنا مازال؟ ناقصنا غير العنوان. دونك غنزيدو هنا بالتكست. وناخد مثلا 16. اوكي. ندير هنا التكست 16 باقي مزيان. غناخد مثلا الخط ديالنا نخليه اريال. ناخد مثلا الكولور ديالو الا بغيت نبدل الكولور ديالو نديرو ازرق. غنسمي مثلا لا ريجيون دو تازا
نخليها على حسب السمية اللي بغيتو، ولا نديرها مثلا تزال حسيمة. فوالا دوك هنايا نسونطريها، نديروها تاهي في واحد الإطار معين بنفس الطريقة، يعني باقي لي كوردوني ولا الستيل باقي هو. دوك ندير هنا قلنا باش نجلسي بها، دوك غنورك على كونترول صافي. دوك هنا جات مقادة، غندوزو للمفتاح. دوك هنا لاكوش الثانية دارت، غادي نسوفكارديها. عفوا سيف كوزميتيك نيو بطبيعة الحال. دوك غنسميها تايتل. تأكدو من المسار. دوك انا غندير سيف. دوك شنو باقي ناقصنا؟ باقي ناقصنا فقط نرجع لهاد نكبرها شي شوية للشاب، نردها موديفيابل. دوك انا غادي نسيليكسيوني هاد لا زون، كونترول تقريبا شوية مزيان. هنا بالنسبة للتفاصيل هانتوما غتزيدوها ان شاء الله. رجع دابا غندوزو المفتاح. دوك هنا المفتاح اولا فوالا المفتاح غادي نمشي للماب، غندير كرييت ليجند. مزيان. هنا في المفتاح شنو غادي نافيشيو؟ بالنسبة للتايتل ما غاديش يكون في المفتاح بطبيعة الحال. بالنسبة للحدود ما غاديش يكونوا ايضا. غندوزو للشارع ايضا ما يكونش. بالنسبة لي غوت ناسيونال غيكون، اوتوروت غيكون، بروفانس غيكون. دوك انا غادي نرتبهم. مثلا بغيت يبانو بروفانس من الأولى بروفانس، ولا تبدلو من بعد بغيت الاوتوروت الثانية، ثم الطرق الوطنية. دوك انا غندير مباشر فينيش بلا ما ندوزو نطيحو في هاد. هنا غادي نبدلو هاد المعطيات. دوك غادي نسمي هاد البلاصة نخرج دو فوا، غنكليكو دو فوا. هادي غنسميها لي بروفانس، لي بروفانس دو بوان. غادي نبدلو لا طاي ديالها، غادي ناخدو 14. بغيتو تزيدو هنا اللون داكشي تبقى الحرية ديالكم. هنايا الرجل الأولى نسميوها كما الخريطة ديالنا شو سميتها تاولات. تاولات. الخريطة الثانية سميتها الحسيمة. الخريطة الثالثة سميتها ولا الجهة الإقليم تازا. ثم الخريطة الثالثة الرابعة سميتها قرسيف. دوك هنا غادي نبدل لاطاي ديالهم، غادي نردهم 12. اوكي فوالا هما تقادو. غندوز هنايا الطرق الوطنية، غادي نحيد هادي كاع بلا اللاين، غادي نردها نسميها غوت ناسيونال. غادي نبدل هنا غندير اوكي. بالنسبة للثانية غادي نديرلها اليهود، يعني الطبيعة ديال اليهود 2.14. قلنا باش نحاولو على يعني اي ستيل درتي حاول ديرهم عليهم كامل باش يكون داكشي هوموجين. غناخد بالنسبة لهادي 12 كما اتفقنا على الفوقانيين بحالهم. دونك هنا غادي نسميها اوتوروت. دونك هنا غندير اوكي. تقريبا شنو مقادين. دونك هنايا إلا عندكم مثلا نزيدو تقدم أكثر تكليكسي بهم. فوالا هادشي عندنا. دونك هنا غننتقلو إلى المرحلة التالية، وهي غندوزو نكليكيو على نيو لايت ويندو. دونك غنضغط التالية فريم for all current open windows، يعني كاع دوك يكونو في ويندو
اللي اكتيف منها. اوكي، دونك هنا عندنا دابا تبقى لنا عملية الإخراج أو ما قبل الإخراج النهائي. دونك أول حاجة غنمشي للفايل، غندوز هنا بيج سيت باش يولي عندنا غنردو البيزاج ولا بورتري على حساب شنو. كنلاحظو أن الخريطة كتبان شوية يعني غتخدم في باج بيزاج. دونك غنبدل بعدا النوع ديال هاد لاباج، غادي نردها أكاد الأولى، ثم غادي نردها لاندسكيب ولا بورتري. حنا عندنا قلنا غادي نحطوها عرض. دونك غندير أوكي، هنايا تقادات. غنشد هادي غادي نجليسي بها نحيدها، وهادي هاد الخريطة هادي غادي نتحكمو ليها يعني نردوها شفافة، يعني حتى في الداخل ديالها. غادي نحيدو حتى الحدود نخليهم فوالا دارت. هنايا غنديرو نفس الشيء، نحيدو لي بوردور ولو الداخل ديالهم نردوهم بجوج ترونسبارون. واضح. ندير كونترول، لكن غنديرو تغييرات بسيطة. فوالا فهمتيني، كونترول تقريبا قربنا نسالي الخدمة ديالنا هكا مزيان. دونك غادي ناخد غادي نكليك عليها حتى تبان لنا داك الزائد ولا فهمتيني. كونترول زين. دونك هنايا تقريبا داكشي نعاودو نطلعو شوية. كونترول بلي فلاش ديال دوك الاسهم اللي عندنا تحت الاونطري هما باش كنخدم بهم. دونك هنا مزيان. دونك غنزيد هنايا شكون اللي صايب هاد الخريطة غادي نخليها لكم. غندير مثلا تكست عادي، تكست ناخد نتحكم في الطبيعة ديالو. غندير مثلا 12، ندير 14، ناخد ندير 13 مثلا. غنديرها مثلا بشي لون باش تبان اكثر. غنديرو في خط واحد باش ندير كلشي. غير هادي باغ لا ندير هنايا فيرغول انكادري كادري باغ لا. واضح تقريبا. بغيتي تبدلو الستيل ديالها كليكي لو فوا، ردها مثلا بلون اخر باش تبان لي داك الليموني مبانش مزيان. واضح. ردها بولد سنتر بولد. فوالا هادي الخريطة عندنا. دونك غادي نسوفغارديها باش منبقاش كل مرة نعاود نصايب هاد لي جيتار كاملين. غادي ندير هنا سيف وورك سبيس. بطبيعة الحال غنرجع للملف ديالنا اصلي فين كاين المعطيات ديالها كاملين. دونك عندنا في تزاتونات. فوالا غادي نسميه هنا كارد كما سميتو سابقا. لاحظ ليكستونسيون ديالهم هي وورك شي، هنا هي وورك سبيس وورك سبيس. دونك غندير سيف، سميوها اللي بغيتكم سيف. دونك غندوز دابا الإصدار النهائي. غادي ندير لها سيف ويندوز از، وناخد ليكستونسيون ديالها. غادي ناخد هنا تنخدم بزاف في البي ان جي، نتوما ديرو جي بي جي ولا لي بي ان جي. دونك غندير هنا بي ان جي. غنمشي هنايا مشاعر، غنسميها ذكار. غندير سيف، وغادي ناخد هنا مثلا ناخد غير شي ريزوليسيون هابطة باش تغيير من ويندوز. دونك نتوما حاولو تطلعو الا كان عندكم بيسي مزيان، حاولو تطلعو نتوما 600 700 وطلعو الفوق. دونك سيف. فوالا غنشوف داكشي واش فعلا دار. نحيد هذا كلوز اون، غنمشي للتوز. فوالا الخريطة ديالنا فين كاينة قلبنا. فوالا ديك كليك على دو فوا. فوالا هادي هي الخريطة النهائية المحصل عليها
بغيتو نحيدو هاد ليماج نحيدوها ماشي مشكل. غندير هنايا اوبن، ناخد هذا برنامج تقدر تبدلو حتى بفوتوشوب او اي برنامج اخر. غندير هنايا ايديت بيكتشرز، غناخد مثلا ريسايز، ناخد فين ايديت، ناخد هاد كروب، فوالا باش تحيد من هاك ليماج تقريبا مزيان. غندير هنايا اوكي صافي، هي هادي ندير اونجستري، ندخل نشوف واش فعلا دارت. فوالا هادي هي الخريطة ديالنا كما كتشوفو. دونك بالنسبة للتعديلات الأخرى يمكن لكم ديروها كما بغيتو. إذا شكرا.